صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين للجميع. تحية لكم، نهاركم مبروك. تحية لكم، معكم عبد الرحمن إيمغران، عبد الرحمن من ورزازات. كنقدم لكم التحية، شكرا لكم بزاف، والتحية للجميع، التحية للمشاهدين. ونتمنىكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا. كنقدم تحية لكل المتتبعين ديالنا في الصفحات وفي الانستغرام وفي اليوتيوب. تحية لكل المشاهدين، تحية للجميع. اليوم راني في ورزازات، حيت درت واحد المفاجأة اللي هي رائعة غنديرها لصحاب الدار، حيت انا ما بغيتش نعيط ليهمش انهم صحابهم دابا راني باقي في الداخلة الان. ما بغيتش ندير اللايفات، داكشي علاش ما بغيتش ندير اللايفات، حيت انا نضرب على اللايفات. اي منطقة كنزل فيها خاصني ندير شي لايف صغير، واخا يكون واخا يعني سميتو يكون في واحد الدقيقة ولا واحد 2 دقائق، ضروري خاصني نوصل واحد الميساج انني في واحد المكان. ولكن دابا ما درتش اللايفات، جيت هكاك درت واحد مقطع صغير د الفيديو، ولكن ما درتوش في اللايف، درتو غير عادي، نقلتو لليوتيوب، يعني نقلتو حطيتو في اليوتيوب. داكشي اللي درت. آه دابا غندير هاد الفيديو هذا الثانية، واحد المقطع اللي هذا الثانية صغير شوية ان شاء الله نحطوه في اليوتيوب. وهذا كعارف فيديو اللايف، لان الا درت اللايف غيعاقبوا بيا الناس. كاين الناس اللي وصلوا الهضره، وكاين خوتي اللي غيتبعوني في اللايف، ما بغيتش نبان ليهم. تتبقى لي واحد كلمات ولا واحد نص كلمات، عاد نعيط لواحد الشخص باش نوجد واحد المقلب ندير واحد المقلب للعائله. هادشي اللي غندير. والتحيه لكم، وكنشكركم بزاف. كنقدم لكم التحيه الاخوان اللي كيشاهدونا من الداخله، من ورزازات حاليا ومن اكادير وكل من المناطق. التحيه حتى الناس ديال بلجيك، تحيه للجميع اللي كيتبعونا. وهادشي اللي كنتمنى لكم، كنتمنى لكم التوفيق، كنتمنى لكم السعاده ان شاء الله، والله يكبر بكم. والشباب التحيه لكم، اجتهدوا شويه، لان هاد الوقت صعيبه، هاد الوقت كتبغي العمل، هاد الوقت كتبغي البنادم يعطي شويه يعطي شويه، يعني يعطي شويه العمل، لان هاد الوقت شويه مزيره. حيت البارح نزلت في أكادير قريب، بين إحشاش وبين أكادير، بالضبط موقع تيوهمو، رومبا ديال تيوهمو ديال أيت ملول. لقينا تما النساء بولادهم، الرجال بولادهم كيسعاو، يعني صحتهم تبارك الله والنقا، ولكن العمل ما كاينش بالاسباب ديال هاد الجائحه كورونا. نتمنى بعض الاخوان راه كيستغلوها في يعني في هاد الايام اللي هي صعيبه، كيستغل هاد الكورونا. كاين اللي كيستغلها، كاين اللي كتستغل نيت كورونا. وشكون واكل الدقه هما الناس الفقراء، الناس اللي ما عندهمش شي، مساكين ما عندهمش المدخل، ما عندهمش ملي غيجيبو شي حاجه، هادو هما اللي كياكلوا الدق في هاد العصر هذا. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يرفع علينا هاد الوباء هذا. الى حاول الناس ينقصوا من هاد الاشاعات هادو، بزاف كثرت الاشاعات، كثرت الكذوب وكثرت النفاق. نتمنى هادشي كلشي ينقص، لان هادشي ما خدامش. كثرت الهضره وكثرت الصور وكثرت الفيديوهات وكثرت الاشاعات وكثرت الاتهامات وكثرت كذا، فهادشي ما خدامش. خاص الانسان يكون متسامح، خاص الانسان يكون صادق، خاص الانسان يكون متضامن مع الاخ، مع الاخوان ديالو. ايضا اسمحوا لي راني شويه عيان، راني شويه مريض. وهادشي اللي كنتمنى لكم. يعني بنادم الا لقى شي حاجه باش يعاون خوتو، ما كاين مشكل. كان شي واحد بغى يساهم في شي حاجه، الا كان شي واحد بغى يضامن مع شي واحد يضامن، بغى يوقف معاه يوقف معاه. حتى السلطه حتى هي كنشكروها، حتى هي كتقوم بالدور ديالها، واخا ما كافيش داك الدور ديالها، ولكن دارت المجهود ديالها. خص غير المواطن هو اللي غيساهم، هو اللي غيوقف، هو اللي غيعاون. ونتمنى من هاد الناس اللي لان اول مره كنشوف بعض الصفائح ولا كنشوف بعض المواقع يعني ديال التواصل الاجتماعي، كنلقى بعض الاخوان كيخرقوا
كيخرقوا القانون ولا كيخرقوا شي حاجه، يعني كيدخلوا في شي مواضيع اللي هي خطيره عليه هو، لان راه ما يستافدوا والو. الناس اللي كيقولوا احنا ملكيين وكاين العياشه وكاين هذا وكاين هذا وكاين هذا وكاين هذا، هاد الهضره ما خصهاش تقال، لان حنا الحريه ما مزياناش لينا حنا كمغاربه، لان الحريه ديالنا حنايا الا كانت تعطات لنا حريه الكلام غندوزو للقانون، يعني غنخرقوا القانون. هذا خاص هادشي يكون عند القانون. اي واحد قال شي هضره خصو يتحاسب عليها، لان ماشي يجي نبقينا كنطقو كنعطيو شي ارقام اللي هي ما كايناش، كنعطيو شي حوايج اللي هي ما كايناش. واخا كنشوف في هاد الايام يعني كانت الصعوبه، كانت الوجهيات، كان فعلا كان كلشي هادشي كاين، يعني ما خصناش نكبروا الموضوع. هادشي كيتعالج غير بطريقه الحوار، كيتعالج هادشي غير بالطريقه السياسيه ماشي بطريقه العنف، لان ربما غتشري على راسك تكون معتقل، والناس اللي كانوا كيدفعوا لقدام راجع للور. هذا هو المشكل. انا كنبه اي مغربي يلتزم بالحدود ديالو، لان هادشي خطر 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 عليه، وخطر على العائله ديالو، وخطر على المجتمع. باش نجيو حنا نخرقوا القانون، مثلا نقولوا فلان راه سرق، الملك عنده الفوسفات وداها مشى كيستغلها، هذاك شغلو. وحنا ما بغيناش نبقاو ندخلوا في هاد الاوامر هادو ديال هذا كيستغل هذا، باش نبقاو ندخلوا في الاوامر. الملك كيستغل، الوزير كيستغل، الرئيس كيستغل، هذا كيستغل. الا جينا بقينا كنشوفو فيهم حنا راه نسينا راسنا. حتى حنا خصنا نمشيو نخلقو شي حاجه، حتى حنا نخلقو شي مشاريع، شي حاجه فكريا نخدموها حتى حنايا على هاد البلاد هادي. ونتمنى لكم السعاده والتوفيق، والله يسهل عليكم.